مساء الخير على أجمل وأحلى متابعين. قبل لا أبلش معاكم وصفة اليوم بس حابة أقول لكم إن الوصفات كلها نزلتها في الإنستغرام، فاللي طايفتها أي وصفة بالسناب تحصلها بالإنستغرام مكتوبة كاملة. اليوم شنو بسوي بسلمكم ريزوتو ورق العنب، شيء وايد لذيذ، واللي يحبون الحموضة واللي يحبون ورق العنب وايد راح تعجبهم هالوصفة. ما على شغل قلت لكم ورق عنب سويها ريزوتو ونفس الطعم ترى، وأسهل بعد في الأكل. حطيت تقريبا ربع كوب زيت زيتون، راح أضيف بصل أبيض مفروم تقريبا بصلة واحدة وأحمسها. بعد ما دبل عندي شوي البصل، هني عندي أنا ورق عنب نص العلبة سلقتها بماي وزيت زيتون وملح، بعدين فرمت الورق عنب. الحين راح أضيفه فوق البصل وأحمسه. وهاي الريحة تجنن. بعد ما أحمس الورق عنب عدل راح أضيف عليه طماطة واحدة مفرومة، نحمس بعد عدل. بعد ما أحمس الخضرة كلها مع بعض ما راح أضيف عيش، راح أضيف لسان العصفور، أو اللي ما يعرفون شنو لسان العصفور إذا معكرونة شري شكلها صغير مثل حبات العيش، راح أضيفها. وعندي هني تقريبا 4 أكواب ماي، حاطة فيهم مكعبين ماجي. ما تبون ماجي تبون أرض الطبيعة كيفكم، حطوا قفشة واحدة أو قفشة ونص وتعرفون نفس طريقة الريزوتو. راح أحط المعكرونة وكل شوي أزيدها ماي لما تستوي عندي. حمست شوي المعكرونة مع الخضار. الحين راح أضيف الماي، ما أكثر. الريحة تجنن. الحين راح أضيف شنو عندي، البهارات ما ضفتها والليمون، وراح أضيف آخر شيء تقريبا راح أحط يمكن ليمونة واحدة كافي. بخصوص البهارات ضيفون البهارات اللي أنتم متعودين عليها بالورق عنب. ضفت ملح، فلفل أسود، كزبرة، شوية كمون، بس ما نكتر بهارات عشان نبي نكهة الورق عنب كلها تطلع. شوفوا هني الماي بدأ ينشف عندي، فأنا شو أسوي؟ راح أزيده مرة ثانية ماي على هالحالة لما يستوي المعكرون اللي أنا حاطتها. والقوام لازم يكون كذي. الحين تقريبا خلص المعكرونة استوت عندي. أنا ليش استخدمت المعكرونة بدال العيش؟ لأن هي تستوي أسرع وما أدري أحلى بعد تطلع. الحين شنو آخر شيء؟ نحط الليمون. راح أضيف عصير ليمونة. ما أدري إذا الحموضة تكون أوكي أو لا، أو ممكن أزيد إن شاء الله حسب الفطور أعطيكم القرار النهائي.